السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة العاشرة من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على ما يسمى بالمتغيرات الفاريبلز. سوف نتحدث عن أنواع الفاريبلز وما الفائدة من استخدامها في الكود وبعض شروطها، وسنتعامل مع بعض الأمثلة التي يستخدم فيها الفاريبلز. فهيا بنا. ببساطة ممكن نعتبر الفاريبل عبارة عن صندوق بمسمى معين يتم تخزين شيء فيه. هو بالفعل أخذ مساحة من الذاكرة في مكان محدد يسمى باسم معين ونخزن فيه قيمة معينة. وأنواع الفاريبل هي الموجودة أمامنا. في نوع بوليان، وده بياخد 0 أو 1، false أو true. ثم أنواع للأرقام، البايت والكرنسي والديسيمال والدبل والانتجر واللونج والسنج. ونوع لتخزين الديتس، تواريخ. نوع للتسجيل أو تخزين أي شيء، أحرف، أرقام، ولكن لا يتم عليها عمليات حسابية. والفاريانت وهو مفتوح يشمل جميع هذه القيم. بمعنى فاريانت هو لا تحديد له، سيكون مبهم، سيكون مفتوح على حسب الكيس، وسنشرحها بتفصيل بعد قليل. Object هو نوع من أنواع المتغيرات الذي يختص بالعناصر اللي تحدثنا عنها سابقا، كالأزرار، كشاشات، كشيتس، أي نوع من أنواع الأوبجكت. نقوم بالتعامل مع الفاريبل بشقين. الشق الأول ابتداء أني أقوم بتعريفه، أعمل له declaration. ولأقوم بتعريف المتغير بستخدم هذه الكلمات المخزنة في الفيجوال بيزك ابليكيشن: dim أو static أو private أو public. وdim تعتبر هي الشائعة التي يتم استخدامها، والاختلافات بين هذه الأنواع إن شاء الله في الفيديوهات التي نتعامل معها سنأخذ في كل مرة شيء ونتحدث عنه. أقوم بالتعريف ابتداء بكتابة dim، ثم أترك فراغ، ثم أكتب مسمى. هذا المسمى له شروط، ثم as، ثم أختار نوع الفاريبل أو المتغير على حسب ما أريد أن أخزن به. بعد الديكلاريشن الجزء الأول، الجزء الثاني هو أن احنا نقوم بالاساين، أن احنا نضع فيه قيمة. فنأخذ هذا الاسم ويساوي ونضع فيه قيمة. الاسم له شروط، هي نفس شروط تسمية الموديولز كما تحدثنا سابقا: أن لا يزيد عن 255 حرف، لا يحتوي على فراغات، لا يحتوي على علامات خاصة، لا يكون كلمة مخزنة من كلمات الفيجوال بيزك، لا يبدأ برقم أو الشرطة السفلية. إذن هذه ببساطة فكرة الفاريبل. ما هي هذه الأنواع وماذا أختار؟ لننظر إلى هذه الورقة. سأترك هذه الورقة من ضمن المرفقات. هذا هو النوع، وهذا توصيف النوع، وهذا المساحة التي يأخذها من الذاكرة. إذن أحد أهم الأشياء في استخدام المتغيرات هو أنني أقلل من المساحة التي تؤخذ في الذاكرة. لو افترضنا أني استخدمت أو كتبت برنامج كود بدون variables، فكل متغير أو كل مسمى أكتبه وأضع فيه قيمة سيتم فتح مساحة كبيرة له في الذاكرة غير محدودة. لكن عندما أحددها فبالتالي أنا أقلل من المساحة المستخدمة، وبالتالي أسرع من عملية التعامل مع الجهاز كما سنرى في المثال بعد قليل. البوليان قلنا يأخذ 1 أو 0، وإذا أعطينا أي رقم فهو يأخذ 1، هي false أو true، وهو في حالة نعم أو لا، yes أو no، ويأخذ 2 بايت من الذاكرة. البايت هو رقم صحيح من 0 إلى 255. يعني على سبيل المثال أنا أقوم بعمل برنامج لمؤسسة، هل من الممكن أن أعداد الأفراد مثلا في المؤسسة سيزيد عن 255؟ لو ممكن يبقى لا أستطيع أن أستخدم هذه الصيغة.
لكن لو مستحيل أن يصل إلى هذا الرقم، يبقى من الأفضل أن أستخدم البايت وأخزن 1 بايت فقط في الذاكرة بدل من استخدام أحد الأنواع الأخرى التي تأخذ مساحة أكبر. الكرنسي رقم أيضا سالب أو موجب حتى 15 ديجيت، وهو ديسيمال يعني علامة عشرية، بعد العلامة العشرية 4 خانات. الديت لتخزين الديت ويأخذ 8 بايت. الديسيمال هو أيضا رقم غير صحيح، يعني في علامة عشرية تصل إلى 28 ويصل إلى 10 خانات. الدبل رقم أكبر وبرضه يأخذ علامة عشرية، 1.8 في إي يعني في 10 أس 308، وبالسالب وبالموجب وهكذا. إذا محدد لكل نوع الحدود من أين إلى أين. فمثلا الانتجر ناقص 32700 وشوية وحتى 32000 وشوية وهكذا، ويأخذ 2 بايت. إذا تبعا للشيء الذي أتعامل معه أختار نوع المتغير. الفاريانت هذا يقبل أي شيء. انظروا إلى الفاريانت كما قلنا يأخذ 16 بايت كمساحة من الذاكرة عندما نخزن فيه أرقام فقط، و22 بايت عندما نخزن فيه أحرف. إذا نظرنا إلى ما سبق نجد أنه أكبر شيء يأخذ مساحة من الذاكرة، ولذلك لا نستخدمه. نستخدم الفاريانت فقط في موضوع الأريز أو المصفوفات كما سيتم التحدث عنها لاحقا إن شاء الله. في الملف الذي معنا اليوم يوجد كودين A و B. الكودين نفس النتيجة، ولكن في ال B استخدمنا الفاريبلز، أما ال A لم نستخدم أي فاريبل. الكود يقول أن range C3 value، قيمة C3 تساوي قيمة range A1، قيمة الخلية A1، يعني المفروض أن C3 تساوي 15، C5 تساوي قيمة A1 على 12، C7 تساوي قيمة ال A1 في 365، C9 تساوي قيمة ال A1 في 2.5 على 100. إذا قمنا بالتنفيذ نجد أن القيم بالفعل هذه هي النتائج. في الكود B قمت بتعريف متغير S خزان في الذاكرة من نوع integer، إذا سيكون رقم صحيح، ال15 رقم صحيح. ثم ال S يساوي range A1.value، خزنت قيمة ال A1 في ال S، ثم كتبت الأسطر الأربع range C3 بتساوي S يساوي S على 12، نفس القصة أو نفس الموضوع بالضبط. لو نفذنا هذا الكود سنجد أن النتيجة نفس النتيجة، ولكن هناك فارق. الفارق أن هنا في كل مرة سيذهب إلى الخلية A1 ويحللها ويأخذ قيمتها ويضعها في C3. في المرة الثانية سيذهب إلى الخلية A1 ويحللها ويأخذ قيمتها ويقسمها على 12 ويضع القيمة في C5. سيذهب إلى الخلية A1 ويحللها ويأخذ القيمة ويضربها في 365 ويضعها في C، وهكذا. أما في هذه الحالة عندما استخدمنا المتغيرات قام بتخزين ال 15 في خزان في الذاكرة اسمه S، وأصبح ال S بقيمته ب 15. ففي كل هذه العمليات مباشرة ال 15 على 12 15 في 365 وهكذا، لا يقوم بعملية التحليل والذهاب كل مرة للمكان لتحليل القيمة الداخلية فيه وإجراء العملية الحسابية، وبالتالي وفرنا وقت كبير. في الكود C dim f as integer، ثم f تساوي 235، خزننا قيمة 235 في المتغير f، ثم range E5 value بتساوي ال f. نقوم بتنفيذ هذا. بالفعل في ال E5 وضع 235، يبقى الآن ال f قيمتها ب 235 وتم تخزينها في ال E5. لو جئت إلى هذا الكود تخزين قيمة ال f في ال E7، نفذ لا شيء، بمعنى أن ال f لا شيء، ليس فيها قيمة. كيف؟ وقد قمنا بمساواة ال f ب 235. لماذا هذا حدث؟ لأن هذا كود
وهذا كود. في هذا الكود قمنا بتسوية أو تخزين القيمة في الخزان F وعرفناه بدم، وبالتالي أي شيء داخل هذا الكود سيتم التعامل على F بأن قيمتها ب 235. إذا خرجنا خارج هذا السبروتين إلى سبروتين آخر أصبح السكوب متغير، بمعنى الإف هنا إذا استخدمنا أي إف هنا حتى بوضع الدم، إذا وضعنا دم if as integer كذلك، حتى باستخدام التعريف الإف هنا قيمتها بالصفر، لا يتعامل مع أن لها أي قيمة، هو خزان مفتوح فارغ، إلا إذا قمنا داخل هذا السبروتين بعمل الإف بتساوي قيمة معينة. وبالتالي استخدام تعريف المتغير يكون السكوب أو نطاق عمله داخل السبروتين. إذا لو أنا أريد أن أستخدم الإف في أكثر من 15 سبروتين، هل في كل مرة أستخدم دم إف دم إف دم إف؟ هل هناك طريقة أخرى؟ ممكن أن أقوم بعمل الآتي: أن أستخدم كلمة public في التعريف بدل دم، وتكون في البداية في بداية الموديول public if as integer، وبالتالي لا نحتاج إلى هذه التعريفات، نلغيها. إذا public if as integer في أي موديول فمعنى ذلك أن الإف أصبح متغيرا مقبول ويرى تحت أي سبروتين في هذا الموديول وتحت أي سبروتين في أي موديول آخر. يعني إذا حتى هنا في هذا الموديول وهذا موديول آخر إذا كتبنا فيه كود استخدمنا فيه الإف سيتم تنفيذ الإف بنفس القيمة المستخدمة، وبالتالي هذا أصبح خزان عام كل السبروتينز تستطيع أن تراه. سنرى الفارق الآن. عندما وقفنا هنا ونفذنا، سوف أنفذ الآن هذا الكود 235. الآن الإف خزان وضع فيه 235 ولكنه خزان عام، إذا يظل حتى الآن قيمته ب 235. الدليل: إذا ذهبت إلى الكود دي ووقفت فيه كما فعلنا سابقا، عندما قمنا بالتنفيذ سابقا أعطى لا شيء، الآن سوف أنفذ أعطى قيمة 235. إذا أخذ القيمة المخزنة من البابليك لأنه يراها على مستوى عام. إذا البابليك عندما أريد أن أستخدم متغير يستطيع كل السبروتينز أن تتعامل معه أجعله بابليك وليس دم. دم على نطاق السبروتين فقط. إذا ذهبت إلى موديول آخر، هذا الموديول، وكتبت فيه كود أو سبروتين مثل هذا السبروتين، لننفذ هذا السبروتين على الإي 12، انظر أيضا تعامل معه وكأننا نتعامل الآن مع خزان موجود فيه قيمة، إذا دخلت فيه قيمة تظل هذه القيمة متاحة لجميع الأماكن داخل البرنامج إذا استخدمنا كلمة public، وهذا هو الفارق بين public والدم. كنا استخدمنا هذا الكود في إدخال بيانات من شاشة الإدخال هذه، وعندما ضغطنا على add new item ذهب إلى CRR وأضاف العنصر الأخير. سوف أعود مرة أخرى، في هذه المرة سوف أضغط على هذا الزر. هذا الزر مرتبط بهذا الكود، وفي هذا الكود استخدام المتغيرات. لنرى ماذا سيحدث. لم يحدث شيء، لا بل حدث. ما حدث هو أنه أضاف فعلا رقم 16، أضاف البيان ولكن دون الذهاب إلى CRR وفتحه، وبالتالي قمت بحل المشكلة التي كانت عندي في المرة السابقة عند الضغط على الزر، فإن المستخدم عندما يضيف أحد العناصر سيضطر إلى الذهاب إلى الجدول وإدخال البيان، أما في هذه الحالة تم الإضافة دون الذهاب هنا. في هذه الحالة أنا تعاملت مع شيء اسمه المتغيرات دون الذهاب إلى ورقة العمل CRR. لنرى في الكود السابق
نحن اضطرينا أن نقف على CRR، أن نقف على ورقة العمل CRR وفتحها للوصول إلى آخر قيمة والتعامل معها. في هذا الكود لم أفعل ذلك. عرفت variable متغير اسمه A، وقلت أن A يساوي قيمة الآخر خلية من A2 في ورقة العمل CRR. لم أقل له اذهب هناك أو اختر ورقة العمل، أنا وضعت القيمة مباشرة في المتغير. ثم أشرت إليه بأن يتحرك خطوة إلى الأسفل ويعطي القيمة A زائد 1، يضيفها قيمة ويضعها فستكون 19. لنقوم بتنفيذ ذلك بالF8. وضع 19، ثم أشرت إليه أن يذهب إلى الفورم FRM ويضع في I2 الفاليو A زائد 1. بالفعل ذهب ووضع القيمة A زائد 1 اللي هي 19 في الخانة، ثم أدخلت القيم مباشرة واحدة وراء الأخرى. كل هذا تم دون استخدام الأكتيفيت أو السلكت. لم أستخدم أو لم أقل له اذهب وقف على ورقة العمل، يعني قام بتنفيذ كل هذه الأوامر مباشرة في الخلفية دون الذهاب. استطعت أن أفعل ذلك باستخدام المتغير. في الحالة الأولى لم أكن أستطيع أن أفعل ذلك، أن أغير القيم إلا إذا وقفت على الخلية. إنما بالنسبة للمتغير استطعت أن أستخدم الذاكرة، جزء من الذاكرة بوضع قيمة فيها ثم التعامل مع هذه القيمة دون الوصول إلى ورقة العمل نفسها. وهذا من ضمن الأشياء التي تبين الفارق في استخدام المتغيرات. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم، وفي الحلقات القادمة وفي التعامل مع الأكواد إن شاء الله سوف نستخدم الفاريبل كثيرا، وسيزداد العمق في الفهم لمعنى الفاريبل وكيفية التعامل معه. في الحلقة القادمة إن شاء الله سوف نتعامل مع المستخدم، كيف نرسل للمستخدم رسالة وكيف سيقوم بالرد عليها، وذلك بالتعامل مع أداة مسج بوكس. نراكم على بركة الله.